شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نزل هذا القبق من هول، قبق فافون يحمل من هوله من كسر، احسن من البلاستيك. لا طاسة بناية، البلاستيك ينكسر، يتعرض الى صدمات، بعد طابوق شيء. احنا بحالة بناء، هذا يغنيك عن البلاستيك. متانته حلو، خوش نوعية. نشكر شركة راك على هاي النوعية الجديدة، مشكورين جزيل الشكر. هنا حتى براحتك، عندك بناء، عندك طابوق تطيح، ما تتأثر من هول بهيك حالة. وهاي شبكتنا الرئيسية تمت بنجاح بفضل الله وفضل ابو رضا الغالي، جزيل الشكر ابو رضا حبيبي. يا الله، خلي هاي المنهول الثاني. هاي بعد وراها صب، ندكن البوريات، ندكن من هو حتى تكون التسليطة ثابتة، ما تعرض إلى انحناء زايد بالبوري. شكرا ابو رضا. عزيزي، الله يعطيكم العافية ان شاء الله، خدمتكم. حياك حبيبي.